ما عرفتش شنو شي حاجة مختلفة، ولكن بديت كنحس براسي بعيد على هاد البلاد و style de vie ديالهم. كنظن باللي بزاف الناس اللي هما في الشينوا بغاو هاد النوع ديال الحياة، يعني السرعة في كل شيء، يعني كيديروا كل شيء بالتليفون ديالهم. ولكن في الصراحة أنا كنفضل نساكن في المغرب وكنستمتع مع الحياة تماك، حيت كل شيء شوية بشوية. في البلادي كاع ناس كيخدموا بزاف اليوم بلا حتى شي راحة. بالنسبة ليا هادشي ماشي زوين للصحة ولا النفسية ديالها. مرة مرة، généralement، خاصنا ناخدو pause ونشربو واحد الكاس قهوة ولا ندوزو الوقت مع صحابنا باش نقادو عمرنا. ولكن ناس اليوم كيفكروا خير في الفلوس، دار كبيرة ولا طوموبيل de luxe. Malheureusement هما نساو كاين بزاف د حوايج زوينين في هاد الدنيا. بالنسبة ليا انا دابا في المغرب نقدر ناخد راحة ونستمتع على المناظر تماك، وفي نفس الوقت انا نخدم على داكشي اللي بغيت بشوية عليا، donc الدنيا هانية في المغرب. داكشي علاش حسيت ديما مرتاح وفرحان.